والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. والله بصير بما تعملون. قاف والقرآن المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. الأسماء. الله الله الله. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. قطوفها دانية. قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. بسم الله الرحمن الرحيم. أيوة. الله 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 الله. الله يرحمه. الله عليك. والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض.
الله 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 الله. الله يزيدك. والله بصير بما تعملون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف